في عالم الموهبة هي اللي بتحدد مصيرك. لان فان صحي في يوم لقى نفسه واخد المهنة اللي الكل بيتريق عليها، مروض تنانين. في الزمن ده مفيش تنانين اصلا، يعني مفيش قوة، مفيش مستقبل، مفيش امل ليه. حتى السيستم اللي فتحه اداله خريطة كنز خارقة، بس كان باين عليها انها مقلب كبير. تحت ضوء القمر لقى بيضة تنين سودا، بس قبل ما يمد ايده عليها طلعوا له شوية لصوص بيستكشفوا الدنجن. طلبوا منه يسلم البيضة اتشقت وطلع منها تنين مرعب، جناحاته شقت السما. ومجرد ما لان قال كلمة التنين ركع قدامه. اللصوص جريوا زي الفيران، بس مش كلهم طلعوا عايشين. وبعد لحظات التنين اتحول لبنت جميلة بجناحات نارية. لان كان متبهدل، جسمه مليان حروق ودم، لكنه جر نفسه بالعافية ورجع البيت. عمته اول ما فتح الباب حضنته وهي بتعيط من الخوف عليه. بعد ما طمنها اداها لفافة سحرية، اول ما لمستها مستواها ارتفع في ثانية. تاني يوم ظهرت له بنت شايلة بيضة التنين وقالت له يبقى خدام عندي وهديك البيضة. بس لنفان بصلها بكل برود وقال لها مش محتاجك، خدي بيضتك وامشي. البت اتجننت وهجمت عليه، بس هو علمها درس عمرها ما هتنساه. من اللحظة دي الولد اللي كانوا بيقولوا عليه فاشل بقى الكابوس اللي بيخوفهم.